الفراخ اللي كان سارقني بقى على الميزان لما قلت لك كان جاي لي يوم الخميس. افتكرتني ولا لسه؟ اه افتكرتك اه. الواد اداني 170 فرخ ب 16750. يعني طب الفرخه ما كملتش 100 جنيه. والفراخ انا بعت لك فيديو كمان باوزان الفراخ بتاعتي. لو شفتها تقول لي الفراخ دي متوسط 2 كيلو على الاقل او 2 كيلو 200. العيال دول انت جبتهم من على النت برضه؟ اه. وطب مواصفاتهم او شكلهم ايه العيال دي؟ هما كانوا ثلاثه. بس الصراحه اه شكلهم مش اول واحد فيهم الدغ. وبيقول لي كان قايل لي ان هو من فيصل من المعادي. بس اه. مش عارف ده صح ولا لا. لا مش هتلاقيه من المعاد وهم معروفين كلهم. بقول لك ما تعرفش توصف لي مواصفاتهم، هو الاشكال كده. هم ثلاثة. واحد فيهم ألدغ. بس هو أكبر واحد فيهم. وواحد تاني كده طويل برضو، بس برضو أشكالهم مش اللي هي تمام يعني. واحد الدغ. اه ده وطويل. ده عبد الرحمن ده، لا ده مصدر محمد فريد الصفحه اللي هم عاملين بها الحوار بتاعه. أنا حتى كمان يعني لما فضحتهم ما لقيتهمش على لا الجروبات مش هتلاقيهم، هم دول حرامية فراخ اصلا بيطلعوا يسرقوا كده من الناس اللي بتبيع على النت، واللي بربي 1000 واللي بربي 500 واللي بربي 700، هم حرامية فراخ اصلا. هو كنت قايل له على 200، جه خد ال 170، حتى ال 30 الباقيين كانوا أوزانهم تقيلة نت ونص. ما رضاش اه ياخدهم. هتلاقيه ما كانش معاه فلوس وهو. ده انت تحمد ربنا ان هم ما خدوش العربيه وجروا بيها ما ادوكاش فلوس خالص. ويقول لك اصل هم قريبين منك، طب النمرس عادي. هم من الجيزه، اه العيال دي من الجيزه. والله. والله من الجيزه. طب ممكن تبعت لي مواصفات او مكانهم او اي حاجه؟ ابعت لك صور لهم، ولو دخلت على الصفحه بتاعت بورصه الفراخ ونزلت تحت في الفيديوهات بتاعت سرقه الفراخ هتلاقيهم متصورين برضو، صور وفيديو. صفحه بورصه الفراخ بتاعت حضرتك؟ بتاعت اه اللي هي بورصة المنصورة للدواجن، إدارة الحاج عبد المجيد. اه. طب العمل ايه طيب؟ تنصحني بايه؟ ما أنا بقول أنت عملت محضر ولا ما عملتش؟ انا لسه ما عملتش حاجه. طب المحضر ده عامله ازاي؟ انا مش معايا مثلا ولا صور ليهم ولا فيديوهات. ما أنا هجيب لك أنا بقى. أما تتأكد من الشكل وتتأكد إن هو ده فلان وفلان وفلان، هجيب لك أساميهم بالظبط وعناوينهم تعمل محضر بالواقع. بقول لك إيه، أنا هجيب لك اتفضل. بياناتهم. يا ريت تبقى عملت معايا واجب، الله يبارك لك يعني. ماشي وأنت اعمل محضر. ماشي. تمام. بس أنا عايزك تتأكد بس هم ولا مش هم. ما لو تبعت لي صورهم انا هتاكد الثلاثه هم ولا لا. خش على اليوتيوب واكتب رئيس جمهورية الفراخ انا هتجيلك متابع الصفحة. الصفحه. انا لا متابع الصفحه. القناة اللي على ال- ال- اليوتيوب غير الصفحة، عشان الصفحة هتلاقي عليها يجي 20,000 ولا 30,000 فيديو هتوه فيهم. اه لكن القناة تكتب واقعة سرقة، هيروح جايب لك العيال الحرامية كلها. تمام. اللي هو البروفايل مكتوب عليها رقمين شوف التليفون اللي هو 010 صح؟ 10 صح؟ 120 20,000 اه. ايوه انا جايب رقم من الصفحه دي. وشاف الفيديو بتاع الصبح كمان اللي حضرتك نشرته. من على اليوتيوب ولا من على الفيس؟ اليوتيوب. طيب ماشي، خش بقى ابحث اكتب واقعة سرقة، وهتروح جايالك، هتروح تمام. جايالك العيال اللي سارقين اللي بيسرقوا كلهم بصورهم. بصورهم بكله. قول لي هم دول يا حاج وانا اجيب لك بياناتهم بالظبط. تمام الله يبارك لك. على راسي يابا. انا سارقني بتاع 7 8000 جنيه. حتى ما هو لميتش الفرق، حق الفراخ. ما هي الفرخه كده هم حاسبين لك كده الفرخه بحوالي 95 جنيه. ماشي. لو ما كملتش كيلو 350 ولا كيلو 400 مضربه كلها، مع انه اه واخد وهي اوزان انا مش الفرخه عايز اقول هتعمل لك. لها يجي 170 جنيه ولا 160 جنيه. يعني هم الوقت انا ستة واخدين لهم يجي 7 8000 جنيه منه. لما قلت له الفراخ من غير مضادات حيويه واورجانيك وكل حاجه وما يدخلش جسمها ادويه، كان جه جري. وحتى قلت له واحد كان عارض عليها سعر كذا، قال لي انا هاجي اخدهم اقول له انا بعته والكلام ده. هو جه جري عشان عارف ان انت اول مره تبيع، وعارف ان هو هيعرف يسرقك، ما جاش عشان هي اوريجينال. هو ده بياخدها يسلمها فراخ مسروقه، هو حرامي اصلا يعني، هو دي مش اه. تاجر فراخ، ده حرامي فراخ. حتى ده انا عمال اتصل عمال لي بلوك على الرقمين وعلى اه الواتس كمان. لا هو هيعمل لك حظر هنا وهيعمل لك حظر، هيعمل لك حظر من على كل حاجه عشان ما توصلش. ارقامه حتى ايه؟ لما نزلت صور مليني. على الجروبات. استنى مليني كده الارقام. 011 يروح دوس. 4 8
4 8 2 7 2 7 6 8 6 8. 7 1. اشوفهم دلوقتي، وانت بص، وانت خش على اليوتيوب شوف حد انت عرفته منهم قول لي. تمام. يلا يا باشا. تمام ماشي يا باشا، الله يبارك لك. ماشي يا باشا، مع الف سلامه.